رمضان معنا قناة The Wolf بتجمعنا. يا اخي والله احبكم، اقسم بالله يا جماعة احبكم. شوف شغلكم نسيت اب اعملكم حركة. واللي بالك مونتاج. Okay. بجد لا تضحك علي يا جماعة انه بس هيك شو مركبها، لا رح نزين معكم اليوم. بس قبل كل شيء يا جماعة حبيت اقول لكم رمضان كريم علينا وعليكم يا رب، اللهم بلغنا في رمضان، وكل سنة كل سنة وانتم طيبين وتقبل صيامنا. ويا جماعة بتمنى منكم يا جماعة، يعني شو تعبت انا، اعطونا بس like على الفيديو، اشتركوا بالقناة، ودايما اقول لكم رمضان كريم. اجواء رمضانية كثير كثير حلوة يا جماعة، والله هون في عندي انا اجواء رمضانية كثير حلوة، خاصة ال set up. عملت شيء اسطوري، بيستاهل like واشتراك. ويا جماعة عملت اجواء رمضانية صحيحة، روحوا تابعوني انستغرام، الرابط تحت بال description. عمل لكم giveaway اليوم، عم نزل هذا الفيديو، عمل لكم giveaway، روحوا بس بدون شروط ال giveaway بمناسبة شهر حلول شهر رمضان المبارك علينا. يلا يا جماعة خلص خلينا نفوت شيء قوي. يا جماعة رح نزين معكم، تشوفوا هون منظر يا صح، رح نزين معكم اليوم ونحكي شوي بجدول القناة وشو بدنا ننزل فيديوهات. فيلا خلينا نبدأ، let's go. Okay جماعة، أنا أول شي الجامع رح أحطه هنيك. يلا جماعة wow هيك كتير كتير حلو. خليني بس شغل الإنارة. Wow شوفوا يا شباب بنات، حاليا ركبت الجامع، رح نحط الشيء الثاني اللي هو رح نركب الفانوس. فيلا let's go. هذا هو الفانوس، رح ولع بس الشمعة اللي بداخله. بوب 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 لا let's go. يا شباب بنات عملتكم اياه. والله حام من فوق. Okay يا شباب وبنات، يا جماعة طبعا حاليا كمان هذا جاهز، خليني احط بعد فانوس. فيلا جبت فانوس ثاني، خليني افرجيكم عليه. شوفوا هذا هو الفانوس، شوفوا كيف يسوي يتشغل من تحت. Wow ليك جماعة كيف كانوا يعطي منظر هلال. فانوس كثير حلو، فححطه هون كيف يطلع موديله. Wow okay عندنا يا جماعة، عندنا يا شباب بنات هيدا الفانوس، هذا الفانوس، هذا الفانوس انا بدي احطه، هو حقيقي هذا الفانوس انه بيتولع. تمام okay يا جماعة، هذا الفانوس رح علقه، رح علقه هون. شوف كيف حطه هيك، يعني هو منظر يا جماعة حلو منظره صراحة. فا okay هيك حلو. في الآية القرآنية هو دعاء الاستفتاح، فرح احطه انا هون، شو تكون مبين؟ ما اعتقد مبين، بس هم رح احطه هون. هون يا جماعة بعد في شيء رح احطه هسه بعد شوي، طبعا رح احط لكم يا جماعة، رح اصور لكم اياه عن قريب، لا تخافوا، ورح اصور لكم اياه بعد كثير حلو. رح نزل هذا طبعا انا هون معلقه امبارح، انا علقته ورح نزل هسه. شوف كيف منظر اسطوري. شوفوا يا شباب بنات، الله تعرفوا، بس خلينا نقربكم شوفوا المنظر كيف. شوفوا الجامع، wow شوفوا، wow wow منظر اسطوري. شوفوا كمان الهلال طلعين شيء اسطوري يا شباب بنات. طبعا هي المبخرة، مبخرة شو اسمه؟ بخور. بخور. لا اللي بتحط فيها البخور. Okay بحط فيها البخور. فيا جماعة رح رش عليها بخور وتعطي ريحة كتير طيبة. Wow مايا، لا oh my God البخور. يا شباب بنات هيك اعتقد منيح. رشيت، فرح احطها هون. شوف رح يطلع المنظر، والله damn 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 منظر خرافي. تعالوا تعالوا خلينا نصور على قريب. تنسوا تعملوا like واشتراك، عم اعمل شغلات ان شاء الله بتنال اعجابكم. ويد يا جماعة انا كثير مبسوط بهذا، وان شاء الله رح انزل لكم كثير فيديوهات بتنال اعجابكم. طيب okay خلينا نحكي شوي عن جدول القناة يا جماعة وبنات. جدول قناتنا رح يكون ننزل كل يوم فيديوهات على الساعة 6. لايك كريم رح تنزل فيديوهات على الساعة 6. okay رح انزل لكم فيديوهات على الساعة 6. انتوا يا جماعة شهر خلال هذا الشهر طبعا يا جماعة بتعرفوا شهر رمضان المبارك، انه بنكون احنا صايمين صح، كلنا رح نصوم شيء طبيعي. فيا شباب بنات انتوا رح تكونوا صايمين، بيكون يا جماعة الساعة 6 بيكون في يمكن ساعتين على الفطور. فانتوا يا جماعة تكونوا هون مثلا زهقانين وملين وبدكم انتوا جوعانين كثير، فيا جماعة بنزلكم فيديو على الساعة 6 مشان تتسلوا فيه، مشان انتوا تتسلوا تحضروا هذا الفيديو، تكونوا ملين فتحضروا هذا الفيديو. ف yep رح انزلكم جدول قناتنا يوم يوم لا، يوم يوم لا، يعني اليوم بنزلكم فيديو، بكره بنزل، اللي بده بنزل فيديو. عرفتوا كيف؟ فيديوهات يا جماعة اقسم بالله فيديوهات تستحق مليون مشاهده. let's go. لا جد فيديوهات عم يحملها كثير، بس فيديوهات جدا جدا اسطورية وافكار خرافية، فيديوهات نار نار جد يا جماعة نار والله. مثل كل الفيديو الماضي فيديوهات نار نار، وهذا الفيديو نار يا جماعة. بتمنى منكم بس شوفوا في زر اشعارات، فوتوا على الزر الساعة 6 بدي اياكم كل يوم، يوم يوم لا متواجدين عشان تعرفوا اكثر عن تفاصيل فيديوهات على انستغرام. ولا تنسوا ال giveaway، انا عامل مسابقة، روحوا تابعوني انستغرام. فيا جماعة تعرفوا موعد انه امتى رح انزل لكم فيديو، ممكن انزل لكم يوميا، فتابعوا انستغرام روح تحت ال description، كل ما ينزل فيديو قبل بحكي لكم انه رح انزل لكم فيديو. yep صح. شكرا بابا ساعدني، هو عمل لي الرفو وساعدني على الافكار، وشكرا لكم كثير. ويا جماعة بتمنى بس تقدروا هذا التعب، like واشتراك. كل مرة عدتها بس okay، والقادم افضل ان شاء الله. حينزلكم فيديوهات خرافية برمضان. لا تنسوا يا جماعة تفعلوا الجرس الساعة 6 كل يوم حنزلكم فيديو. بس يا جماعة رمضان كريم علينا وعليكم، انطرونا فيديوهات جديدة واسطوريه. peace. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سار.